امسكوا بها، إنها تضع السحر في الكعبة لتسحر المسلمين. في زحام الطواف تسللت امرأة وحدها بخطى متخفية ونظرات حاقدة. اقتربت من أحد زوايا الكعبة رغم ضجيج التكبير في الحرم الذي لم تتأثر به. غطت وجهها ثم أدخلت بين شقوق الجدار شيئا يشبه الطلاسم، ظنت أنه لن يراها أحد، لكن أحد المعتمرين رآها فبلغ عليها رجال الأمن فتقدموا مسرعين للقبض عليها. فهنا حدثت المفاجأة. لكن ضع لايك ولا تدع إبليس يمنعك من كتابة أستغفر الله في التعليقات. بلحظة خاطفة قام أحد المعتمرين بسحب السحر وتقدم أمامها، رفعه بيده وأشعل ولاعته. نظرت إليه الساحرة بغضب وقالت: دعه وإلا سلطت عليك لعنتي. فأشعله وهو يهتف: الله أكبر! فسقطت على الأرض وبدأت ترتجف بقوة، ثم خرج من فمها دخان أسود وبقي يصرخ حتى فارقت الحياة ثم اختفى. وهكذا انتهى سحرها. وصدق الله إذ قال: ولا يفلح الساحر حيث أتى.